على زفلت أزل خوا على زفلت أزل خوا لا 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 أنا سعدي زنبر زل خصولا تكز عدنا لي وصاها قرسي فرنج مسيل كطمت قلا صبوت ولا صبوت ستي قلا ساي عدنا لازم السن ومتري والله عندهم قايس فليحي على كوش تايد في الفزة لازم عايزي تري والله عندهم قايس وايزي انتهي نقرني يتقدو هاي عدت أصيلة تمزبي واي مواتيك أنا نقوم نقر فليحنا بقى سابسكرايب سكقور لي تحشن سابسكرايب تجيركم لين دحر سابسكرايب قال تجيركم لين قرفني موات I love you so much guys thank you